مرحبا بكم توانسة الأحرار وحراير تونس وحرارها. اليوم منتدى تونسي حر يعطيكم إمكانية بطاقة انخراط باش تكونوا موجودين معنا في هذا المنتدى. بطاقة الانخراط هذه يعني ب 36 دينار و500 سنويا باش تكون يعني directement مباشرة تمشي للتبرعات لأهالينا المحتاجين بكامل ربوع الجمهورية وبكامل 24 ولاية إن شاء الله، باش نكونوا موجودين باش نعاونوهم بالبطاقات الانخراط هذوما وبالتبرعات وبالفلوس نتاع الاستثمارات ان شاء الله باش تكون موجوده. كيفاش تكون بطاقه الانخراط هذه وكيفاش الشعب التونسي باش يعاون روحه ويعاون الشعب التونسي المحتاج؟ ها باش نفسر لكم الطريقه كيفاش تكون. مثال، مطعم يتصل بينا ونعطوه l'affiche يعلقها على الباب نتاعو، يعطي 10% او 20% حتى شي للقيمه اللي يحب عليها هو، باش يكون يتمتع بتخفيض الحريف. الحريف يكون عنده بطاقه انخراط اللي هو déjà دافع حقها سنويا، ويتمتع يعني كل ما يمشي للمطعم هذا يتمتع ب 10% او 20%. كيف كيف في المقاهي، كيف كيف في الطب، وان شاء الله تعم هذه البادره ل 24 ولايه، يعني باش نعاون رواحنا منا فينا، يعني الشعب التونسي باش يعاون الشعب التونسي. مرحبا بالجميع، اتصلوا بينا على التيك توك، على الانستغرام، على التويتر، على اليوتيوب، وان شاء الله على الصفحه نتاعنا تونسي حر، او على الرقم 29 45 88 42، او على الصفحه الرسميه، او على الصفحه على يوسف. مرحبا بكم الناس كل. سانتوس بن علي هاتفي رئيس منتدى تونسي حر يرحب بالجميع ويقول لكم ان شاء الله نهاركم زين. الشعب التونسي باش يعاون الشعب التونسي.